بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى. إنما يتذكر أولو الألباب. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق. والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم إنما
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون والذين
سلام والذين ينقضون عهد الله من بعد وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا
وفرحوا بالحياة الدنيا الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب كذلك أرسلناك في
الذي أوحينا وهم يكفرون بالرحمن كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها قل هو ربي لا إله إلا عليه توكلت وإليه متاب كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها قد خلت من قبلها لتتلو عليهم قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت ولو أن قرآنا سيرت به الجبال
بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للذي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وبعد إخوة الإيمان والإسلام عشنا في رحاب هذه التلاوة القرآنية المباركة
تلا علينا مساجكم العالم الاذاعي المعروف فضيلة القارئ الشيخ محمد عبد الحليم القارئ باتحاد الاذاعة والتلفزيون جمهورية مصر العربية والعالم الاسلامي كله، والمقيم بدراكسة مركز مدينة منية النصر بمحافظة الدقهلية. السادة المعزين جميعا، شكر الله سعيكم والبقاء والدوام لله.